بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، الحمد لله حمدا كثيرا. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من منبركم، منبر استشارات قانونية من النصوص الدستورية الفرنسية. نتمنى تكونوا بخير إن شاء الله، تكونوا ديما على ألف خير. الحمد لله لقد عدنا والعود أحمد. إخواننا الكرام، اشتقت إليكم كثيرا، راكم تشوفون مدة الغياب أكثر من شهر ونصف. الحمد لله لقد عدنا للعمل الجدي والمستمر والمتواصل بإذن الله، وهذا من أجلكم ومن أجل مصلحتكم. إخواننا الكرام، بعد ما خليتكم سير لاباست فيسبوك استشارات قانونيه من النصوص الدستوريه، تمهيد للموضوع اللي اليوم راني راح نحكي عليه، والعوده اللي راني راح ندير العوده ان شاء الله من الباب تاع العقوبه الانترديكسيون. رانا نشوفوا بالناس بكثره، مشتركين مشاهدين بإلحاح منهم حول موضوع الانترديكسيون، بالرغم تحدثت عليه في الأشهر الأخيرة لسنة 2018 بعد صدور القانون الجديد اللي صدر في 10 سبتمبر 2018 تحت رقم 778 2018، واللي جاء قانون تعسفي، قانون ظالم، قانون يظلم الإنسان ولا المهاجر، أو سواء العائلات أو الأفراد اللي بدون وثائق بفرنسا. هذا القانون دخل حيز تنفيذ في 1 جونفي 2019، وكان شاف ولا شاهد تغييرات كثيرة اللي أدت إلى تسليط عقوبات على الناس اللي راهي بدون وثائق، وهذا حكم جائر وعقوبة جائرة وظلم حقيقي. إخواننا الكرام، فيما يخص الانترديكسيون او بيان الاختياف، شفنا لي ديفيرون تيب دو الانترديكسيون، شفنا الايات، شفنا الاتياف، شفنا الاختياف. معظم الناس اللي راهي بدون وثائق في الوقت الحالي ريسامون راهم يدوا اوكيتياف بليس اختياف، راهم يدوا هذا الانترديكسيون دو روتور سيغ لو سول فرونسي اون كا او عندهم ان كونترول ديدونتيتي، راح يعطيهم لو بريفي اوكيتياف بليس الانترديكسيون، كل وحده والمده الزمنيه المحدده تاعها. كاين الناس اللي راهم يديروا دي دوموند دو تيتر سيجور ومن بعد ثاني يدوا اوكيتياف بليس انترديكسيون، كل واحد والحاله تاعو. اخواننا الكرام، لازم تعرفوا باللي هذه العقوبه المسلطه على الناس اللي راهي بدون وثائق هو عقوبه مشدده صراحه، لكن تقدر تطعن فيها عن طريق المحامي امام لو جوج ادمنستراتيف، تقدر دير انيلاسيون ولا ابروغاسيون ديفون لو بريفي. شكون هو الناس المعرضه لها؟ هما اوتوماتيكمون لي زيترونجي سون بابي. كيفاش يعلموا الانسان باللي عنده اون انترديكسيون؟ سواء au guichet de la préfecture, sinon avec son avocat par courrier. جميع الحالات يعلموا الانسان باللي عنده اوكيتيف بليس انترديكسيون. شكون الناس اللي تكون عندهم الحالات المدروسه؟ كل واحد باختلاف المده الزمنيه تاعو على حسب الحاله تاعو وعلى حساب الروابط مع فرنسا. كاين رابط مع فرنسا اول شيء، ثاني شيء هو مدة إقامته فوق الأراضي الفرنسية، سي لا دوغي دو بريزونس أون فرانس. عنده ثاني العوامل الإنسانية، مهما رانا نشوفوا كاين ناس اللي يقول لك باللي ما يقدروش يفرضوا عقوبة من حيث الانترديكسيون على عائلة ولا أطفال متمدرسين. إخوانا الكرام، كاين ناس بزاف اللي راهم غلطتهم هذه حقيقة طبق عليهم لاسينياسيون ا ريزيدونس والانترديكسيون. وكاين بزاف بنات ونساء روحي له الى بلدانهم الاصليه. هذه لازم ما تغلطوش فيها اخواننا الكرام. ومام راه كاين سيرتو في لي تراجي في البيس ولا دي فوا في التران في لي فرونتيير، كاين كونترول ديدونتيتي سوا بور لي زوم ou bien les femmes. Même les jeunes filles, même félicitations في لي غار، فات اتونسيون. هذا الشيء لازم تعرفوه. بون، نمشوا لحاجه اخرى. كاين ناس بزاف مساكين راهم عندهم عقوبات في متمثله في الانترديكسيون بليس اوكيتيف، وراهم كونتراكتي ان مارياج ولا زادوا عندهم اولاد ولاو دي بارون دي نونفون فرونسي. هنا اخواننا الكرام الانترديكسيون
راهي تقعد توجور مسلطه، العقوبه توجور مسلطه. ما تقدرش تمشي لا بريفكتير باش تعمل اون دوموند دو تيتر سيجور. نزيدو نمشو نقطه اخرى. اسكو هذه l'IRTF, l'interdiction du retour sur le sol français, est-ce que ça existe juste sur le périmètre français ولا اور؟ اخي الكريم لازم تعرف باللي الانترديكسيون مطبقه وتكون في السيستم في فرنسا وفي جميع دول فضاء شنغن 26 بلاد، تكون مافيشي باللي عندك انترديكسيون. هذه ديتها من فرنسا راهي عندك انترديكسيون، ديتها من الايطالي تجي لفرنسا عندك انترديكسيون. ليسونسيال هنا راك عندك ان سينيالمون وتدخل في لو سيستيم دانفورماسيون شنغن اللي هو لو 6. هضرنا عليه في المواضيع السابقه. اي انسان يبغي يرجع للمواضيع بخصوص اذا كان مافيشيه ولا، وراح نعطيكم معلومه اخرى ثاني هضرت عليها ونعاود لكم في اخر الموضوع. هو انسان اذا كان عنده ان سينيالمون يبغي يدير انيلاسيون ولا ابروغاسيون ولا ريكتيفيكاسيون ولا افاسمون، هنا يمشي لو سيستيم دانفورماسيون شنغن ولا لو سيستيم دانفورماسيون سور لي فيزا. الناس اللي ما يمدولهمش لي فيزا هذا هو، ولا الناس اللي كانت في اوروبا وخرجت ويشوفوا اسكو مازالوا افيشين ولا لا. هذا لازم تزيدوا المعلومات. بون نمشوا لحاجه اخرى، وهو وينت تقدر تسيبريمي هذه لا ديسيزيون، القرار هذا تاع لو بريفي. هذا الظلم، هذا الظلم، هذا كيفاش تقدر تسيبريميه؟ سوا افيك اون انيلاسيون، دير تنحي هذه لا ديسيزيون من عند بريفي devant le juge administratif. عندنا le premier point النقطة الأولى annulation devant le juge administratif، دير recours pendant 48 heures. عندك 48 ساعة الأولى كي يعطوك لا نوتيفيكاسيون. ماذا بك أخي الكريم دير الطعن تاعك. دونك نقول لكم على لو ريزولتا. لو ريزولتا دابخي لي ميساج روسي اللي راهم يلحقوني الرسائل تاع الإخوة الكرام. عندك دوزيام بوان النقطة الثانية كيفاش تقدر تسيبريمي هذه لا ديسيزيون، هي بار اون ابروغاسيون. لابروغاسيون هو الغاء القرار تاع البريفي. لمن دير اون دوموند مانuscrite ولا دير اون دوموند او بيان اون ليتر اكسبليكاتيف لو بريفي، ولازم يكونوا عندك عوامل تكون تستمد هذا الرساله على عده عوامل. سينو لو تروازيام بوين يكون عندك سي ليكسبيراسيون تاع الانترديكسيون، وهو نهايه صلاحيه المده الزمنيه تاع الانترديكسيون. سواء طوق عام هنا كيفاش تسقط الانترديكسيون ولا ليكسبيراسيون تاعها 2 ans كيفاش 3 ans كيفاش. اخي الكريم اسكو انت راك ديت انترديكسيون في 2017 في 1 جونفي 2017، اسكو كي يعطوك فيها عام ولا نديرو حنا عامين 24 شهر، اسكو هنا تمشي ل 1 جونفي 2019 ولا 2 جونفي 2019 تسقط الانترديكسيون وانت دائما بالاراضي الفرنسيه؟ الجواب لا. توجور تقعد الانترديكسيون الا اذا غادرت الاراضي الفرنسيه والاراضي الدول شنغن. تسمى الانترديكسيون ماهيش كيما لوكيتياف ولا كيما الكيد. لازم باش تسقط هذه القرار annulation devant le juge administratif, abrogation devant le préfet, c'est lui qui décide. ولا le troisième point c'est تخرج. donc c'est le départ ولا تخرج من الأراضي الفرنسية والأراضي دول شنغن باش تسقط لا سانكسيون أو عقوبة الانترديكسيون. هذا الشيء لازم تعرفوا اخوة الكرام. كاين ناس بزاف قلنا ils ont contracté un mariage ou bien ils sont devenus comme un parent d'un enfant français. هنا اخي الكريم الانترديكسيون توجور تقعد. هذا هو القرار وهذا هو القانون وهذا هو الاشكال بالنسبه لجميع الناس اللي راه عندهم لا سانكسيون دو لانترديكسيون URTF. باه فوالا المده الزمنيه راهي تتراوح من بين عام لعامين ل3 سنوات، واذا ما حاولش تخرج راهي توجور تبقى تبقى لا سانكسيون. هذا اشكال، لكن تحاول بجميع الطرق باش ما تغادرش، لانه في محاوله تغادر الاراضي الفرنسيه هنا يكون للحصول على فيزا والعوده الى فرنسا تكون اشكال كبير. هذا الشيء اللي رانا عايشينه. بون نمشوا لشي وحده اخر.
بالنسبه للانواع تاع لابروغاسيون، عندنا لابروغاسيون اوتوماتيك. لابروغاسيون اوتوماتيك الالغاء الالي، اللي هو يتم الغاء الانترديكسيون اليا بدون طلب، بدون افاسمون، بدون سيبريسيون حتى شيء. هو كيكون عندك لا فاليديتي تاع ليكسبيراسيون تاع لو ديلي د لانترديكسيون، هو تكون عندك مده صلاحيه لانترديكسيون مقبله على الانتهاء، باقي لها 2 موا ولا 3 موا وتخرج من الاراضي الفرنسيه ولا من الاتحاد ولا من دول فضاء شنغن. هنا راهي لانترديكسيون راهي تسقط اوتوماتيكا، راهي تسقط اوتوماتيكيا. هذا الشيء اللي لازم تعرفوه خاوتي. شيء واحد اخر هو لابروغاسيون باغ اون دوموند، صوف اذا كان عندك une assignation à résidence. وهذا هو لو بروبليم اللي هضرنا عليه وهدرت عليه اون 2018 وهدرت عليه اون 2019 في شهر مارس، وقلت حذاري ثم حذاري ثم حذاري. لاسينياسيون ا ريزيدونس وهي الاقامه الجبريه، وحذاري لو بلوكاج دو باسبور، وقلت حذاري تعاملات بعامل العنصريه في المناطق العنصريه في بعض المناطق الفرنسيه. هدرت في 2017 وال 2018 وال 2019 على لو بلوكاج دي باسبور، وقلت حذاري ان هناك ناس ولا موظفين على مستوى لي غيشي راهم يتعاملوا بامور غير قانونيه، وتالمون كي يكون انسان سون بابي ما يقدر يعمل اي شيء. وهذا الغلطه ليست بغلطه الموظفين، وما نديروش اللوم في الموظفين لانهم فرنسيين ولانهم عنصريين ولاننا ممثلين بالقنصليات سواء الجزائريه والمغربيه والتونسيه والمصريه او جميع الجاليات المسلمه بفرنسا التي يتم التضييق عنها. والعامل اللي خلانا باش يضيقوا علينا هو الاسلام، عامل الاسلام. ما عندناش ممثلين، ما عندناش دي ريبريزونطون. كيفاش يا اخي الكريم لا بيس ديدونتيتي ou bien un passeport c'est le document de voyage de quel que soit pays arabe maghrébin يتم حجزه من طرف السلطات الفرنسية في لا بريفكتور بأي غرض بأي سبب. يا هل ترى هل القانون يقول كيما هاك؟ نو. لكن احنا ما عندناش ممثلين، ما عندناش قنصليات، ما عندناش لو كونسول، ما عندناش الناس اللي تدافع علينا. حسبنا الله ونعم الوكيل. هنا نزيد نعاود لكم لو موا دو جوان، اوني اون موا دو جوان 2019، حذاري ثم حذاري لو بلوكاج دو باسبور، لان لو باسبور ولا جواز السفر ولا لو دوكيمون دو فواياج هو لا كلي بور ان سون بابيي. كي يكون انسان ما عندوش باسبور ما عنده ما يدير. هذا هو الشيء اللي لازم على بالكم يكون على بالكم به، ولازم يكون لازم انسان يكون يعرف في القوانين. وراكم عارفين باللي جل المواضيع 99.99% من مواضيعي حول القانون الفرنسي، سواء القانون القديم القانون الجديد، توجور كاين لي ميزاجور. هنا خاوتي الكرام ماذا بكم تتحلوا بالصبر وتتعلموا القوانين. انسان ما يمشيش بهذيك الهمجيه وبالطريقه الغير نظاميه، ما يمشي مع الاداره الفرنسيه، من المحال. وما نقولوش باللي الطريقه الفرنسيه او الاداره الفرنسيه تتعامل بالحق او تتعامل بالعدل. في اغلب الاحيان هناك تصرفات غير اخلاقيه وغير انسانيه للمسلمين نقطه، ونأكد على نقطه المسلمين. اخوانا الكرام، هذا الشيء اللي جا به لانترديكسيون واللي جات في الارتيكل ال 511 jusqu'au L 511.5, l'article L 624.1 jusqu'au l'article L 624.4. وماذا بكم إذا حبيتوا تشاركونا وتجوا معنا على صفحة فيسبوك استشارات قانونية من نصوص دستورية فرنسية، أين يتم نشر المواضيع وتبادل المعلومات والمعلومات القيمة والمساعدات والمساهمات. مرحبا بكم ورحب بكم في الفضاء تاعكم. إخواننا الكرام، اللي حب
استفسارات، أسئلة، يدخل الحساب الشخصي أين تتم عملية ترك الرسائل. أسئلة أجوبة، استفسارات أجوبة، أسئلة أجوبة. هو في الحساب الشخصي علي حام، علي HAM. مرحب بكم وصبرا جميلة اخوانا الكرام. كاين تعرفوا باللي ترافاي افيك دي ميل اي ميل بيرسون، وعندي رسائل كثيره ونعمل وحدي سون موديراتور سون ادمن. الانسان يكون صبور وباسيونتي، ما تتقلقوش، والانسان يكون انساني ويكون ياخذ حقه ان شاء الله، ما كان حتى مشكل. وهذا هو، وان شاء الله باذن الله نتمنى لكم كل الخير، ونتمنى لكم ربي يحفظكم ان شاء الله. وان شاء الله ديما نتعاونوا وربي يقدرنا على الخير وعلى فعل الخير. وان شاء الله باذن الله نطلب لكم التسهيل، والله يسهل لكم، وربي يحفظكم ان شاء الله، ويحفظ لكم الاهالي تاعكم، وربي يبارك لكم في مالكم، وربي يعطيكم الصحه. وهذا هو الشيء اللي نقول لكم عليه. وما تنساوش اخوتي العوده الى الله سبحانه وتعالى، العوده الى الله سبحانه وتعالى. ما تنساوش باللي في هذا الاسبوع قبل يومين فقدنا اخ جزائري في مسجد في مارسيليا، مات مقتول في مسجد في مارسيليا. واليوم مساء مات اخ في شونتي في باري. نترحموا عليهم، انا لله وانا اليه راجعون. راكم تعرفوا باللي يا خوتي باللي سي با فاسيل، غربه سي با فاسيل، مي ربي يقدركم ان شاء الله وربي يجازيكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.